ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه، وهذا أمر، فالنهي يفيد التحريم والأمر يفيد الوجوب. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. والفساد أنواع، قال الله عز وجل عن فرعون: إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. وقال الله تبارك وتعالى: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. فالفساد فساد أخلاقي، وفساد معاملات، وفساد عقدي، وكل هذه الأنواع من الفساد منتشرة الآن. كل الأنواع المذكورة منتشرة بين الناس إلا من عصمه الله عز وجل. ففي الأسواق تجد فساد المعاملات، وفي المقابر وفي القبور تجد الفساد العقدي، وهذا أشد أنواع الفساد. ده السبب الليلة المخلي عيشة الناس مطينة. كثير من الناس يشكوا الغلا، يقول لك والله الطعمية بقت الحبة بجنيه، وفت لو قدام حتبقى الواحدة ب10 جنيه. فأمر الله عز وجل أو نهى عن الفساد في الأرض. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. وأصلح الله عز وجل الأرض ببعثة الأنبياء وإرسال الرسل في الأمم وفي القرى. قال الله تبارك وتعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وقال الله تبارك وتعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. الآن ولا بد نركز على أهم أنواع الفساد، وهو الفساد العقدي، فساد العقيدة. لأنه كثير من الناس الليلة لما تتكلم في الفساد العقدي وفي فساد عقائد الناس، والله المساجد إلا من رحم الله تلقى الجماعة جايطين في شنو؟ عشان الزول ده قال للناس: يا ناس أدعوا الله براو وخلوا ما دون من الأنداد والمعبودين بالباطل. المشاكل بتدور. فالمهم على الداعي الذي يريد أن يصلح في الأرض عليه أن يدعو إلى هذا الأصل. ده اللي بيصلح المجتمع، دعوة الناس إلى توحيد الله تبارك وتعالى بوضوح وبتفصيل حتى يفهم أقل الناس فهما، توصل المعلومة. لأنه ما في كثير من الدعاة الليلة في الساحة أصحاب قنوات وأصحاب إذاعات وأصحاب صحف أو مجلات لربما تحاشوا التفصيل في أمر العقيدة والتوحيد، ودي مشكلة حقيقية. كون الإنسان يجمل في مكان التفصيل مشكلة. لابد تصل المعلومة للسامع. انت قاصد بالكلام ده شنو؟ عندنا في بلدنا السودان الفساد العقدي يتمثل عند أصحاب الطرق الصوفية وغيره، الذين شيدوا القباب وعبدوها وصرفوا لأصحابها أنواع القربات والاستغاثات والنذور. فأعظم الناس نشرا لهذا الفساد العقدي أقصد هم أصحاب الطرق المتصوفة المنتشرة الآن في الساحة وفي الميادين
بكافة ألوانهم وأشكالهم، وكتبهم تشهد عليهم بذلك. الكتب موجودة، أعني كتب المتصوفة التي سطروها بأيديهم. قال الله عز وجل: فويل لهم مما كتبت أيديهم. كتبوا كتب جنوا فيها أو أخذوا فيها حق الله وصرفوه لشيوخهم، وعظموا أسيادهم كتعظيمهم لله بأن دعوهم مع الله. يقول قائلهم: وكن يا مريدي حافظا لعهودنا. ده بتاع كتاب الفيوضات الربانية في الأوراد والمآثر القادرية. قال: وكن يا مريدي حافظا لعهودنا أكن حاضر الميزان يوم الوقيعة، أنا لمريدي حافظ ما يخافه وأنجيه من شر الأمور وبلوته. وهذا ضلال مبين. وأيضا يقول كتاب صاحب كتاب سراج السالكين، قال: 4 حق للشيخ على المريد. لو كنت معه في الطريقة عنده 4 أشياء بيعمل لك. قال: يحضره عند النزع، أول ما المريد يجي يموت والدرويش التابع للطريقة أول ما يجي يموت، قال بيجيوا الشيخ في النزع. قال: وعند سؤال الملكين لما يسألوه من ربك وما دينك، قال: فيلهمه الجواب، يلقنوا الجواب، ده رب الله ويشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله أو دين الإسلام، يلقنوا الشهادة، وهذا كذب. قال: وعند الصراط يسهل له الجواز، ده صوفي. قال له الزول اللي معه في الطريقة يوم القيامة بيعمل له الأشياء دي في الدنيا، في لما يدخلوه القبر ولما الروح يسلها منه، قال بيعمل الأشياء دي. قال له: وعند الميزان يثقل له الحسنات، وهذا أيضا من الكذب والبهتان. ربنا قال: ولا تزر وازرة وزر أخرى، وقال: ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بل قال الله عز وجل: يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه. هذا من الكذب والبهتان. قال: وعند الصراط عند الميزان. وهذه الأفكار لها أرباب ينشرونها ويبثونها عبر القنوات والإذاعات والمجلات والجرائد والصحف، ينشروا هذه العقائد الباطلة التي هي من الفساد والإفساد في الأرض. ويقول أيضا قائلهم، قد أجيب الكتاب ده وينه: إن ناب خطب في البلاد نزيل قل يا ولي الله إسماعيل. هذا عبد الرحيم الزريبة يمدح أحد شيوخ الطرق الصوفية اسمه إسماعيل في لبيض، قال: نادوا من دون الله. وإسماعيل عليه السلام النبي ما بيجوز تدعوه، خلي إسماعيل الولي، إسماعيل عليه السلام ما بيجوز تدعوه، لأن ربنا قال في القرآن: ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. وقد قال الله عز وجل: إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم، بشر زيك ما يستحق يدعى، إنسان خلقه الله عز وجل لا يجوز أن يدعى. وبعد في ناس ما مقتنعين بالمعلومة دي، والله كثير من الناس، كثير من الأمة إلا من رحم الله. السودانية ما بتقتنع لما تقول ما تنادوا لا إسماعيل الولي ولا برع الغوم ولا مكاشف الغوم ولا الصايم ولا الكباشي، ما بيقتنع بالمعلومة دي، غادي يضاربك ويشاكلك. وده المرض ذاته، ده المرض الحقيقي الذي الآن مئات القباب ومئات الأضرحة بل آلاف عبدت من دون الله تبارك وتعالى في هذه البلاد، شيدها أصحابها لمبارزة الله عز وجل. تقال المخلي البلد ما جاي خير شنو؟ هذه الصواريخ الموجهة للسماء
والله جد تمشي حمد النيل يوم الجمعة، ولا مش الزريبة زرايب والشكينيبة هناك، وامشي اللي زي رقاب، وامشي هناك ومرح. شوف الناس دي قاعد تسوي في جنوب، ودارين الغاز يبقى رخيص والبنزين يبقى رخيص. ما بيبقى رخيص ما لم يوحد الناس ويكفروا بهذه الطواغيت. ربنا قال فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. ربنا يقول ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا. إذن هؤلاء المتصوفة يدعون الناس في عبر أشعارهم وقصائدهم للفساد في الأرض. والله جد القصائد تشهد على ذلك. جيت أزور جبله ما لقيت قبله، كباش لقيته في شبله، الكبير زوجه دردقوا نبله، جو أهله يشكوله عدموا الصوفة من الطريق زقل. أستاذك يا فقير كون عنده ذليل حقير له أتبع كالصغير، ما تميل أبدا لغير، كون له قريب وجار، له أخدم بدون إيجار، أوعاك من الكيجار ومعاملة التجار، في كربك عنده بتغيثك جنده، كون ثابت عنده ما تضحك عنده. ده قال لك مع شيخك ما تعمل الحاجات دي، ما تكاجر الشيخ وما تعامل معاملة التجار، وإن جاتك مصيبة ناديه، ودي أعظم شيء. كان شغلك وما تاك قروش ترى دي خيابة وعدم مروة، لكن تدعوه ده شرك بالله عز وجل وكفر وضلال مبين كما قال الله عز وجل ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. دي قصائد، ده سبب البلية الآن في البلد دي. وتجي تتكلم ينط عليك كم نفر. والله جد أنا أكلمك النصيحة، كثير من الدعاة خالفوا هذا المنهج الرباني وتمصلوا عن هذه المسؤولية. بيقول لك لا والله الكلام في الجماعة ديل بيجيب لنا مشاكل، والكلام في الجماعة ديل ما مفاسده كثيرة، أصلا بيجيب مشاكل. كلام في أهل التصوف والكلام في أرباب الطرق يجلب المشاكل ويجلب الضلال المبين الذي ويجلب الفتن. والله جد بيجيب مشاكل وبتحصل. ليه؟ ده سبب. ده الآن نموذج من النماذج، ده نموذج واحد من النماذج، كونه تتكلم في ناس ساووا بين حق الله وحق المخلوقين، ومرة يقفلوا الشبابيك وما بيهمنا كثير يا زول. ده دين الله، ده دين الله. ده ما حقك، ده ما حقك، ده ما حقك، ده حقك. ده نموذج من النماذج ونموذج حي. والآن يدون في مراكز العامة بتاعتهم هناك في المركز العام، يدون ميكروفون ويقول له اتكلم ويكرموه ويهنوه وينادوا كل رمضان. عليك الله سدي ما خيبة. زول بيقول غير الله بيدي الجنة، زول غير الله بيقول بيعلم الغيب، زول غير الله بيقول ممكن يتصرف في الكون. تكرمه، وتكريمك هذا تكريم للشرك. علمت أم لم تعلم، رضيت أم لم ترضى، تنصلت أو اعترفت، ده تكريم للشرك رغما عن أنفك. تكرم الشرك. وربنا يقول إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين. ده زول تذل يذل في الشريعة الإسلامية. ومن يهن الله فما له من مكرم. زول بيقول الله غير الله بيعلم الغيب، غير الله بيتصرف في الكون، غير الله بيدي الجنة، ده تكرمه وتجيبه. يا ناس ما لكم كيف تحكمون وما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. ودي ما أول مرة كونك في الميكروفون دي، ما أول مرة والله جد. وعادي بين الميكروفون شفت بحلقنا ده ساي بنتكلم وبنوصل الرسالة والمعلومة، لكن تبقى الخيبة والعار على من يعني يمنع ويصد عن ذكر الله ويمنع مساجد الله. مساجد دي حق الله، مسجد ولا نادي؟ مسجد حق الله ولا حق فلان؟ وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. ربنا قال ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. كثير من المعلومات دي ما قادر تصل للناس. ليه؟ بصد هؤلاء. هسه في ناس برا يكونوا مستفيدين. انت هسه الآن منعت الخير ده
وفي ناس يعني نسوان في البيوت ما سمعوا الكلام ده. انت قفلت الميكروفون منعت الخير ده. وعشان كده النبي عليه الصلاة والسلام قال فينا، النبي عليه الصلاة والسلام قال في ناس مفاتيح مغاليق للخير مفاتيح للشر، فطوبى من جعله الله مفتاحا للخير مغلاقا للشر. انت تغلق الخير. انا قلت لك يا زول في اصحاب عقائد فاسده افسدوا في الارض وافسدوا البلاد والعباد. انت وانا مفروض نتكاتف نحاربهم، مفروض نتكاتف لكي نكسر هذه الاوثان في قلوب المسلمين. تجي تكفي الميكروفون يا اخي، انت ما بتخجل عليك؟ الله ما بتخجل؟ تقول لي الله شنو يوم القيامه؟ تقول لي الله شنو؟ يا اخي انا ما جيت نبست لي زول، ما جيت قلت لك يا اخي تعال اديني قروش، ولا قلت لك اصرف علي، ولا قلت لك كذا ولا كذا. قلت لك الان ده فساد في الارض يدعو اليه هؤلاء. محمد المنتصر شغال، محمد المنتصر اللي زيرك قاتله الله، والركاني شغال، والفاتح قريب الله شغال، وبتاع السمانية شغال، والاخوان المسلمين شغالين. عبد الحي هذا السروري الخارجي الذي يدعو الى فكر الخوارج شغال، وغيره من المبتدعة شغالين في قنوات وفي اذاعات، في قنوات واذاعات. والباطل منتشر، الباطل منتشر انتشار النار في الهشيم. وجب على الدعاة أن يحاربوا هذا الباطل بكل ما أوتوا من قوة ويصدعوا به ولا يخشوا في الله لومة لائم. ربنا قال الذين يبلغون رسالة الله ولا يخشون أحدا إلا الله. وأنا أرشدك إلى حديث عظيم أخرجه الإمام الترمذي عليه رحمة الله، والإمام أحمد في مسنده، وحسنه العلامة الألباني عليه رحمة الله، من حديث جابر بن عبد الله قال قام فينا رسول الله خطيبا وكان مما قال ألا لا يمنعن أحدكم هيبة الناس أن يقول بحق إذا علمه فإنه لا يمنع رزقا ولا يقرب أجلا. كثير من الدعاة الليلة ما منعهم من القول الحق إلا خوف أنفسهم وخوفهم على مصالحهم الشخصية وعلى الأموال التي يجنوها من المنظمات ومن الجماعات الحزبية السرورية الخارجية كجمعية إحياء التراث وجمعية البر. هذه الجمعيات التي أفسدت أهل السنة في هذه البلاد. رضيت أم لم ترضى؟ ده الواقع وده الحق. أنت خايف ليه؟ خايف ليه؟ خايف الناس يسمعوا؟ أنت مدينا قروش؟ خايف مالك؟ ده ما حق. أنا ما بحارب في باطل، بحارب في منكر، بحارب في ضلال مبين، فساد منتشر، أفكار خوارج الآن منتشرة، أفكار متصوفة منتشرة، أفكار معتزلة منتشرة، أفكار يعني شيعة منتشرة. تقوم تكفي الميكروفون تقول لي الله شنو؟ انت عذرك عند الله شنو؟ تكفي الميكروفون عليك الله ما بتخجل؟ عليك تقول لي الله شنو؟ بس تقول لي يا الله قفلت منه الميكروفون ليه؟ وما دايره ميكروفونك ده، انا ما دايره ولا بفرح به والله الذي لا اله غيره، بحلقي ساي وبحتسب الاجر عند الله عز وجل. رضي من رضي وابى من ابى. شفتها كان جاني وجه حلق، كان جاني وجه حلق بتكلم ووصل المعلومه. لكن الميكروفون ده هسه لو جاء زول من حزبه ومن جماعته ومن ملته يقدم له الميكروفون ويفتح ويشغل مكيفات اخر درجه ويديه مويه بارده وقزازه بتاعت ماذا؟ ليه؟ بقيتوها حزبيه. الا لا يمنعن احدكم هيبه الناس ان يقول بحق اذا علمه فانه لا يمنع رزقا ولا يقرب اجلا. لا يمنع الرزق ولا بيقرب الاجل. بلد دي محتاجه توحيد يا زول، فيها الاف الجباب والاف الاوثان تعبد من دون الله، تعبد من دون الله. والآن الخوارج شغالين يسعوا يجلبوا في السلفيين. يا ما في سلفيين خشوا مع الأخوان المسلمين، أتباع سيد قطب وأتباع حسن البنا وأتباع محمد حسين يعقوب وأتباع محمد حسان وأتباع الحويني وأتباع الحلبي وأتباع غيره من الضلال. والله الذي لا يرغب. ده الحقيقة وده الواقع المر. ربنا قال ولا تفسدوا في الأرض، وهذا من الإفساد في الأرض. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. أصلحها الله بمنهج رباني قائم على دعوة الناس إلى توحيد الله تبارك وتعالى ومحاربة الشرك بالله تبارك وتعالى. الشرك منتشر الآن والله الذي لا إله غيره. محمد المنتصر الآن ياخذ راحته على الآخر في النيل الأزرق وفي قناة الخرطوم وفي قون وغيره ينشر، يقول لك ممكن تقول مدد يا فلان، يجوز تقول نظرة يا أبو هاشم، يجوز تقول تطوف في القبة إذا كان ما عندك فيه عقيدة، ممكن الولي يتصرف في الكون، ممكن الولي يد الجنة، ممكن الولي يعني
ينزل المطر، ده كله الآن منتشر، وعندك إذاعة وعندك قناة وعندك شاشة، ما قادر تتكلم، ما قادر تقول محمد المنتصر دجال، ما قادر تقول عبد الحي أخو مسلم من جماعة الإخوان المسلمين يدعو إلى الفساد ويدعو إلى الخروج ويدعو إلى البدع، ما قادر تتكلم الكلام ده ليه؟ بل منهم من قال هو سلفي عديد كده، وللأسف عملوا مؤتمرات جابوا فيها وقدموه، وهذا إكرام للبدع وهذا تقديم للبدع. علم هؤلاء الناس أم لم يعلموا أنهم قدموا المبتدعة ومكنوهم من سماع السلفيين، وهذا ضلال مبين. والنصوص من السلف الصالح جاءت متكاثرة متضافرة متوافرة بهجران أهل البدع ومباينتهم والبعد عنهم وكشف عوارهم وتجلية حالهم للناس حتى يعلمون. انت ما قرأت منهج ولا شنو؟ ما قرأت شرح السنة للإمام البربهاري؟ ما قرأت عقيدة السلف للصابوني؟ ما قرأت السنة للخلال؟ ما قرأت التوحيد لابن منده؟ يقول لها كتب تقرر المنهج عدم التعاون مع أهل البدع وعدم تكريم أهل البدع، بل تذلهم. والله جد من الخيبة تكرم لك مبتدع وتقدمه هاك يا عبد الحي ويا غيره من الأقطاب، ياسر برهامي وما عارف سجم رماد، جابوهم في قاعة الصداقة وقال لهم يتكلموا ورونا كيف نحارب الشيعة. هم دول بيحاربوا الشيعة؟ هم دول ذاتهم اللي فتحوا الباب للشيعة، هم اللي فتحوا الباب للشيعة في مصر وفي غيرها. كيف يحاربوا لك الشيعة وما عارف الدعوة في أفريقيا؟ أنت بلدك ده قضيته، ما جاري لأفريقيا، بلدك ما قضيته. آلاف القباب، آلاف الأوثان، آلاف الأضرحة تعبد مع الله، طرق صوفية، أخوان مسلمين، حزب تحرير، حزب ما عارف شنو، منهم من ينكر عذاب القبر، ومنهم من ينكر نزول عيسى، ومنهم من ينكر مسلمات وأصول في الدين. ما قادر تتكلم فيه، تجي تكفل لنا الميكروفون المسكين ده بتكلم بحلقي، وعند الله تجتمع الخصوم. وعذرك شنو عند الله؟ عذرك شنو عند الله انت يوم القيامة؟ ربنا قال في القرآن الذي تتلوه بالليل وبالنهار، ربنا قال لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. الليلة المنكر أعظم المنكر هو الذي تنشره الطرق الصوفية والذي ينشره الإخوان المسلمون من عقائد الخوارج الأوائل، ده أكبر منكر وجب على الدعاة يحاربوه. شنو استجابة ونور وهوس شاي الصباح وما عارف ليك ضيفنا أهلا بك أنت بين أهلك إطا وضيفك تقوم تحاربوا الدجال ده، شرك قدام عينك ما قادر تشوفه، ما قادر تحاربه. والله الذي لا إله غيره نشكو إلى الله التمييع الذي وقع فيه هؤلاء. كل يوم جايب لنا واحد من مستوردين من البدع، محمد حسين يعقوب، كل يومين جاي ناطي اللقاء بس دلوك وعود أخضر، في يومين تاني جاي يومين وجاي، ومبتدع زول خارجي، زول مبتدع تقدر ما تقول خارجي. وأنا عندي محمد حسين يعقوب سلفي قولا واحدا، ومن طعن فيه يطعن فيه بحق. ده واحد تاني جاي دكتور من الدكاترة في البلد دي هنا، دكتور قال محمد حسين يعقوب أنا عندي سلفي، نحن بمنهجه والعلماء حكموا عليه بأنه خارجي مبتدع ضال مضل. تجيبوا سلفي ده مقياسك انت، مقياسك الأفيح وعبايتك الواسعة، وهذه من قواعد الأخوان المسلمين. يقول لك خلينا حكون لنا واحد والشغل واحد وما في داعي، وادعوه خوفا وطمعا. تدعو الله خوفا وطمعا أن يثبتك على هذا الحق الذي أنت فيه، لأنه كثير من الناس تنازلوا عن الحق وتنازلوا عن الدعوة الصريحة الصحيحة بسبب أموال وبسبب مناصب وبسبب سلطان وجاه. خلوا الدعوة، أطلع البلاد، أطلع القرى، أطلع الأرياف، انظر إلى حال هؤلاء الناس ماذا يفعلون، يعبدون غير الله ويعتقدون في غير الله، وإنت ما قادر تتكلم بالواضح تقول ده شرك ودي بدعة وده ضلال. إلى الله المشتكى، إلى الله المشتكى. وادعوه خوفا وطمعا، تدعوه خوفا من عقابه وعذابه وناره، وطمعا في رحمته وفي جنته. وادعوه خوفا وطمعا، أدعو الله يثبتك. وكان أكثر دعاء النبي عليه السلام يا مقلب القلوب ثبت قلوبي على دينك، ثبت قلبي على دينك، يثبتك على التوحيد والسنة، ما تتنازل. جماعة خشوا طيبة وجماعة قالوا الشغلة ما في داعي، القروش اللي بتجي من الخليج كلها بتجي عن طريق عبد الحي، وده كلام فيه
يعني بيوقف المصالح، يا زلمة يوقفها، يوقف المصالح ولا يقف دين الله؟ تقيف المصالح ولا تقيف دعوة التوحيد؟ خلي المصالح تقيف وخلي دين الله يشتغل من غير تدليس ومن غير تلبيس ومن غير تمييع ومن غير محاباة لأحد، من غير محاباة لأحد. وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين، قريب من المحسنين. والكلام عن دعاء غير الله عز وجل تقدم الكلام عنه، ففي هذه الآية أمر نهي وأمر، ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. نسأله سبحانه وتعالى أن يثبتنا على التوحيد والسنة حتى نلقاه، وأن يجعلنا حربا على أهل البدع من الأخوان المسلمين والصوفية والحزبيين وحزب التحرير وكل أهل البدع، حربا عليهم نكشف عوارهم ونبلغ دين الله عز وجل كما أنزله ولا نخشى في ذلك لومة لائم إلى أن نلقاه، إنه جواد كريم وإنه على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم. وصية القحطاني: بالله قولوا كل ما أنشدتم، رحم الإله صداك يا قحطاني.